على الكثير من المعلومات والحقائق عن الطائر الأكثر غموضاً وغرابة في عالم الطيور الجارحة. فعلى الرغم من أن شكل هذا الحيوان يلقى اهتماماً شديداً في عالم الفنون والأزياء، إلا أنه يبقى طائراً مجهولاً. يوجد أكثر من 100 نوع مختلف من طائر البومة حول العالم، وقد رجح بعض الباحثين وجود 200 نوع منه، وهو منتشر بشكل واسع في كثير من المناطق، ويوجد أعداد كبيرة منه في العالم. يمتلك طائر البومة أذنين غير متساويتين في الحجم، كما لا توجدان في مكان متوازن في الرأس، فدائما هناك أذن أعلى من الأخرى، ويسهل